السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة للناس اللي كيدخلوا يبقاو يسبوا ويعايروني في الفيديوهات ديالي، غنقول لك واحد الحاجة. الملك ديالك دار دستور، الملك ديالك انت دار دستور ودار فيه فصول. انا كنتكلم باحد الفصول ديالك، فهمتيني، اللي هو الفصل 24 من الدستور المغربي اللي كيعطيني الحق في حرية التعبير. انا كنقول داكشي اللي كيقول لي الدستور. الدستور المغربي عطاني حق في حرية التعبير، الملك عطاها ليا، الملك ديالك انت عطاني انا حق في حرية التعبير، نعبر كما عطاها الملحد، كما عطاها لاي واحد. انا عندي الحق في حرية التعبير، انا مواطن مغربي عندي الحق في حرية التعبير، كما عند ملحد حق في حرية التعبير، حتى انا عندي حق في حرية التعبير. كما ملحد كيسب الله، انا ممكن نسب لك الملك ديالك عادي. فين عندك انت المشكل؟ الا كان ملحد عنده حق حرية التعبير في كل شيء حتى في المقدسات، حتى انا عندي حرية التعبير في كل شيء، حتى انا نقول اللي بغيت. واش هنا بنت لك انا مريض؟ الا ملحد كيسب الله والرسول، وجميع الملاحدة كيسبوا الله والرسول عادي، بغى يسب الله يسهل عليه. كنت انا عندي حرية التعبير ديالي، نقول اللي بغيت، نقول لي وكون معايا منطقي وخدم عقلك اصاحبي، ما تكونش مكلق اصاحبي. المهم ما علينا. هاد الاسبوع هذا وقع جوج كوارث. الكارثة الاولى، واحد السيد في الرباط حرق راسو. واش هذاك السيد يعني انسان ولا حيوان؟ هادشي اللي بغيت نعرف. وحيوان راه ما يديروش ليه ديك الطريقة، راه كاينه حقوق الحيوانات. يعني انسان. غنقول لكم واحد الحاجة، شي مادام الملك واللي معاه ما كيحترموناش حنا كبشر، حنا ما غنحترموهمش، وعلى راسهم انا كنهضر، انا ما غنحترمهمش. مادام الله سبحانه وتعالى قدس الانسان وكرمه، ويجي محمد السادس يهينو، فانا غنهين محمد السادس لانه هاني. انا تنتوجه لمحمد السادس والمخزن بجوج، دابا جوج الناس، جوج، محمد السادس والمخزن. غنقول لكم واحد الحاجة بالنسبة للبلطجيه اللي تعرضوا للناس اللي كانوا متظاهرين. راه واحد القضية نقولها لكم، وحق الله ما كتعطيو صوره زوينة على البلاد وحتى على الملك ديالكم. بالعكس كتوسخوا الصورة ديال الملك ديالكم وديال بلادكم. ها الاولى كتبينوا للناس اللي في اوروبا بان البلاد ماشي بلاد الامن والامان، حيت واحد ملي كيكون باغي يهود المغرب وكيبان ليه فيديو ديال السيوفه كيتخلع، كيقول لك فين غنهود، فين غنهود. وانا سويديين كانوا معايا في القهوة اللحظة اللي انا شفت فيها الفيديو ديال الناصر الزفزافي، في اللحظة اللي شفت فيها انا الفيديو ديال الناصر الزفزافي كانوا معايا سويديين. يعني شنو؟ يعني هذه صوره كتوصلوا على البلاد؟ حاشا. ولا كان الملك كيعرف هادشي اللي وقع في البلاد وساكت عليه، راه حتى هو مجرم. حيت كيقولوا القانون كيقول اللي شاف جريمة وما بلغش عليها حتى هو عضو في الجريمة. حنا دابا تنهضروا بالقانون، دابا حنا تنهضروا بداكشي ديالهم هما اللي تيقولوا لنا هما، ولا بغاو يردونا مكلخين الله اعلم. اذا اللي تيسكت على الجريمة حتى هو مجرم. انا الا شفت جريمة خصني نبلغ، الا شفت واحد قتل واحد خصني نبلغ. دابا هاد الناس هادو اللي خرجوا وبداو تيضربوا في ناس ابرياء، يعني هذا ترهيب الدولة، هادشي دايرة المخزن، هذا هو الارهاب. يعني الدولة ديالي انا ارهابية، تترهب الناس، تتخلع الناس. يعني الدولة ديالنا حنايا تتساهم في الارهاب، حيت هازين التصاور ديال الملك وفي نفس الوقت هازين سيوفه. يعني هنا حيت هاد الناس اللي انا معاهم محللين، تيحلوا تيعرفوا شنو كاين المغرب، ولا معروف شنو كاين فيه، عارفين شنو كيدور فيه. هاد الناس هادو راه ماشي حمير، الناس راه قراو واعين، ماشي بحال ديالنا حنايا اللي كيتفرج لك في سامحيني وكيتفرج لك في دوزام وكيتفرج لك في سميتو في ستوديو دوزام وكيتفرج لك. هاد الناس لا، هاد الناس دقيقة ما يضيعهاش من وقته، خاص الدقيقة اللي يضيعها يستافد منها، دقائق يستافد منها بزاف. غنقول لكم واحد الحاجه، هذه رسالة للمخزن. اقسم لكم بالله الا مشى تتقاس ناصر الزفزافي راها مشكله، مشكله، حيت الريف كله غيتور. الا مشى راه ما خديتوش عبره من مفاتيحه، ما خديتوش عبره من محسن، ما بغيتوش تشوبوا، ما بغيتوش تقولوا صافي نطبقوا القانون. حنا بغينا منكم تطبقوا القانون، ما بغينا منكم والو، ما بالعكس ما بغينا منكم والو، ما كنحتاجوكمش تعطيونا شي حاجه. طبقوا غير القانون، طبقوا غير القانون. واش القانون ما تقدروش تطبقوه؟ واش داكشي اللي كاين في الدستور ما تقدروش تطبقوه؟ واش الدستور اللي صوتوا عليه المغاربة ما تقدروش تطبقوه؟ واش الدستور كيقول هضره والواقع كيقول هضره؟ يعني هنا راه الصورة كتعطيو للبلاد بلا ما نهضر، يعني صوره مشوهه، صوره ديال ان المغرب بلد الارهاب، ديال ان المغرب بلد، كنقولها، ديال ان المغرب بلد الارهاب. هادشي اللي شفت انا. مادام ناس كيهزوا السيوفه وهازين التصاور ديال الملك، يعني شنو؟ يعني الملك اللي مصيفطهم. الا ما كانش الملك، صحاب الملك. راه مشكله، راه كاينين شي وحدين حمير تيورطوا الملك بلا ما يعيقوا، تيورطوا الملك بلا ما يعيقوا. حمير، حمير بهذا المصطلح هذا، حمير تيورطوا الملك بلا ما يعيقوا. ممكن يكون ما عارفش هادشي اللي واقع، ممكن يكون عارف، والله اعلم، ما نقدروش نعرفوا. حيت لا كان عارف بان هاد الناس اللي خرجوا وداروا هاد الشيء هذا كان عارفهم هو، مشكله. راه هنا كيتثبت على ان الملك مجرم، كتثبت على ان الملك مجرم. حيت مادام انت كتقول بلاد الامن والامان وكيخرجوا ناس هازين التصاور ديالك وهازين سيوفه، راه محسوبين عليك، محسوبين عليك انت محمد السادس. راه محمد السادس كنصحك باش تحمي ناصر الزفزافي، حيت انسان ضد الفساد. كنصحك باش تحمي ناصر الزفزافي واي واحد كيهضر ضد الفساد. كنصحك محمد السادس، كنعاودها، كنصحك باش تحمي الناس اللي ضد الفساد. كنصحك محمد السادس، كنعاودها، باش تحمي الناس اللي ضد الفساد، ماشي اللي مع الفساد. السلام عليكم.